السلام عليكم يا اخواني. وعليكم السلام ابن عمي. الله يرزقك ويعوض عليك يا حق. امين يا رب. ابن عمي، جبت لي الزعبوب اللي وصيتك عليه؟ ما وصيتيني على زعبوب يا شفيقة خانم. مزبوط هالحكي، بس البوبو جاي على باله الزعبوب. زعبوب؟ وما بيحسن جناب البوبو يستنى لبكرة؟ يا والله هلكان وميت بتعبي. الشغلة ما بتتأجل لبكرة ابن عمي، ولا بدك الزعبوب يطلع بوش الولد؟ كنتي بعتي احمد ولا مصطفى يجيب لك زعبوب يا بنت الحلال. احمد ومصطفى لسه ما رجعوا من شغلهم. بسيطة، راح اجيب لك زعبوب وامري لله. ابن عمي، بركي بطريقك بتجيب لي شوية زعفران. كمان جناب الببو مشتهي زعفران؟ ما بعرف ليش هيك هافة نفسي على الزعفران. لك شو قصة وحامكم انت وياها؟ طلب من الشرق وطلب من الغرب، ضبط وحامكم شوي. هي طلبات ولادك ابن عمي. لك طلب شفيقة مبلوع شوي، وشغلة الزعبوب هينة بيلتقى، بس شو عرف ابنك ببلاد فارس ولسه ما اجى على الدنيا؟ لك هذا الزعفران بيلتقى ببلاد فارس بس. لا ابن عمي، تضايق ام زهور، قالت لي انه بيلتقى بالبزورية كمان. الله يخليك ان شاء الله. ايوه قالت لك بيلتقى بالبزورية. اي والله. ماشي الحال، بعيني الله، راح اجيب لكم طلباتكم، بس انتم عجلوا شوي بالفطور لانه ما بقى الا يضرب المدفع وانا مخور من الجوع. على عيني ابن عمي. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضلي مرت عمي. تسلموا ايديك. تفضلي عمتي، بلي قلبك. تقبريني، تسلموا ايديك. الله يسلمك ابن عمي. يسلموا. شرف سيلفي. يسلموا ايديك يا مرت اخي. هات الفولات لقلك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رب. شو بسكب لك عمتي؟ خير ان شاء الله، خير خير. مين هو السئيل اللي عم يدق هالدقة؟ قوم قوم خالد، قوم قوم انت شوف مين على الباب، قوم. يلا اخي يلا. اهلين لك ظافر، خير؟ انده للمعلم عمر خليه يلحق. شو بده يلحق؟ ظافر شو بده يلحق؟ انده له هلا بقول له احرق لك خالد، يلا يستر على حريماتها. يلا يلا استنى.